سفيان تزوج وتهنيتو من جهته، ودابا جا الوقت نعلمكم بواحد الخبر اللي غيفرحكم بزاف. كيقولوا الوالا قلب الام يصيب ما يخيب، وانا قلبي حاس باللي جات نوبتك وغتبع خوك سفيان. انت بغيتي تهضر معنا في موضوع زواجك، ايوا قول لينا شكون هي هاد سعيدة الحظ اللي اختارها ولدي كمال المهندس باش تكمل معاه في قطار الحياة. قول لينا شكون هي هاد بنت الحسب والنسب اللي اختاريتيها، باينة عليها غتكون مهندسه بحالك ولا طبيبه ولا دكتورة جامعية، ياك ولدي كمال؟ انتوما عندكم الحق، انا بصح بغيت نهضر معاكم في موضوع زواجي، وبغيت نعلمكم باللي انا اختاريت حنان بنت خالتي خدوج تكون شريكة حياتي ونولد معاها وليداتي. قلتي حنان؟ وشكون هي هاد حنان؟ وشكون خالتك خدوج؟ حنان ماما راكي كتعرفيها، الكاتبة اللي عندي في مكتب الهندسة ديالي، بنت خالتي خدوج الطباخه ديالنا. خليتي بنات عائلتك وخليتي بنات المعارف ديالنا، بنات الاصل والمفصل، ونيشتي على بنت خدوج الطباخه وبغيتي تزوج بيها. انت راك غتكون غلط الا كان كيحساب لك باللي انا وباباك غنقبلوا على هبالك ونقبلوا على هاد الزواج. كان كيحساب ليا كمال باللي انت هو مول العقل، ساعة خرجتي فالصو. دير عقلك وخليك من هادوك الناس وبعد منهم، هادوك راهم دوخوك وكلاو ليك دماغك بالهضره الخاويه. وإلا كنتي بغيتي تزوج انا نختار لك العروسة بنت الحسب والنسب اللي تليق بيك وتليق بمستوانا الاجتماعي. باباك عنده الحق في كل كلمة قالها. انا ماشي هو سفيان، انا ما نقبلش على راسي شي واحد يختار ليا شريكة حياتي واخا تكونوا نتوما والديا. انا اختاريت حنان بنت خالتي خدوج وغنتزوج بيها، وهذا هو قراري النهائي. وانا من جهتي ما قابلش بهذا الزواج وما راضيش عليه، ويدي ما غنحطهاش في يدين هادوك الناس ونتناسب معاهم. وحتى انا من جهتي اما نتزوج بحنان اما نبقى بلا زواج. ودابا خليتكم على خير، انا غادي لخدمتي. ولدك ناسي ملح علينا هاد الخبر وناض مشى كيجري بحال الا لح علينا شي قنبوله وتفرقعت علينا. ما جلس حتى نكملوا معاه الهضرة ونسيسو معاه حتى يقتنع باش ما يتزوجش بهاديك بنت الطباخه. طباخه خدوج وبنتها خليهم ليا، انا عارفه شغلي معاهم. داروا بالولد دورات الخاتم وبغاو ياخذوه مني، ولكن غير بلاتي عليهم، انا غنفرجك فيهم.